اليوم اخذكم وياي جولة ببالة باب الشرجي، المكان اللي تلقى كل شي بيه. اول ما دخلت راح تشوف الاحذية والقماصل وملابس ماركات كلها اصلية والاسعار كلش رخيصة. وبعدين شفت بايسكلات تحفية ودرونات، والله حسيت نفسي بمعرض. شوفوا هالاكسسوارات والنظارات الشمسية، كل وحدة احلى من الثانية. هاي العاب الاطفال النادرة من نوعها. هذا الكلب فوق السيارة يجنن كأنه افلام كرتون. شوفوا العدد اليدوية والعطور الاصلية بكل الانواع، ملابس اطفال، سكيتات وبيبات مال بشوات ايام زمان، وحتى بابا نويل والدب الكسلان طالعين يتمشون وياي. وهاي لعبة الطرزان والمحرار التعليمي، وهذا هيكل عظمي يفيد الطلاب اللي يدرسون طب. سلاسل وسوارات فضية، وهاي العملات القديمة، ربع دينار، نص دينار، و25 دينار سويسري اللي يتذكره. وختمناها بعصير زبيب من شربة حج زبالة الأصلي. لا تنسون اللايك والمتابعة. كنت وياكم أني خالد الشهيد.